سلمان يا ملك القلوب، حميت أرضك والجنوب من جيش متمرد كذوب يسعى لغزو المسلمين. سمعا وطاعة سيدي، وفيك جمعا نقتدي معا لردع المعتدي وإسلامه المتمردين. الله معك يا خادم الحرمين الشريفين على تحكيم كتاب الله وتطبيق شرع الله وتنفيذ سنة رسول الله. الله معك يا سلمان على تطهير الأراضي المقدسة من نجاسة الإرهابيين والخوارج والمفسدين، ونحن السلفيين من كل بقعة من الأرض نعلن بكل وضوح بأننا جنود مجندة لحماية بلاد الحرمين الشريفين، بلاد العقيدة والتوحيد، وكلنا فداء للدفاع عن الأماكن المقدسة والحرمين الشريفين. وأنت قائدنا يا سلمان، أنت قائدنا يا قائد الأمة الإسلامية ويا خادم الحرمين الشريفين. نحورنا دون البلاد الشريفة المباركة، وهذا شرف لنا، وما أعظم الشرف لو نفدي بكل ما في وسعنا للدفاع عن أرض العقيدة الإسلامية وبلد الحرمين الشريفين.